يقول علي ابداعتي اذا اكو وقت عندك اريد من ميثم قصيدة شبيك شو مالك خلق. بس قل لي ليش؟ شبيك شو مالك خلق؟ اي بس قل لي ليش؟ من الخلة بخاطرك والزعله؟ اي انت بالنسبة الي تدري ايش تكون؟ مثل ميثم بالشعر من وصفه. الله. انا بالحب امنت من انت جيت، وتعرف ارتد لو رحت انا وراك. انت الاول وانت الاوسط والاخير. إيه. وما قلت لك كل شيء او كيف اراك. الله. الا حرج الامرئ القيس العظيم، والا اكتب بيك ما لم في سواك، والا بين العنتره ضعف الرماح. الله. انا ذكرك من قصف تمطر سماك، الملوح قيس ما جن فيه هواه، انا مجنونك صدق عاقل هذاك، قد يضاهين الفرزدق الا بيك، ما يضاهين الفرزدق في سواك، وصدق حاويهن قبل كلهن جرير، وانا كلهن عندي لكن ما عداك. الله. انا حالف لك غزل ما احكي بيك، ليش تجبرني وطب وادي الهلاك؟ انا كل جسمي قصيدة اكتبها بيك، وانت قطعه بكيفك وجزءه بهواك، ولا تقل لي شاعر بهذا الوجود، وصل للي واصله انا معك. الله. استاذ سود الله وجه عدوك. هذا هاي الثقافة.